البنات كي داير؟ انا لابس وانتما لاباس. نديرو كيكه ديال تفاح. اجيو تشوفوا المقادير ديال طريقه التحضير. نديرو مينيكال ديال التفاح. هي السلام عليكم، لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ولدي قال لك هو اللي غادي يدير التقديم اليوم، قلت لي يلا زيد، ولكن العربيه عنده مسكينه كتاكل لاصه. المهم على بركه الله اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد ميني كيك ديال التفاح اللي فرونشمون كيجي غزال، كيدوب في الفم، يعني يستحق التجربه. واجيو تشوفوا معايا المقادير وتشوفوا طريقه التحضير. كنحتاجو 2 كيسان ديال الطحين الفورص، 2 كيسان، كاس ديال الزيت ما عامرش، كاس سنيده، واحد ياغورت انا درتو هنايا، فاني، قبيصه الملح، 4 تفاحات، 2 باش نديرو الكيك ديالنا، وجوج للتزيين. كنحتاجو هنايا ندير انا خماره او ربع، لان كنحتاجو 14 غرام، انا هنا عندي 11 غرام، يعني بالنسبه للخماره ديال 7 غرام ديروا 2، واللي عندهم 11 غرام يستعملوا وحده وشويه من الثانيه، وجوج فاني، وحده مع الكيك ووحده للتزيين ندردروها فوق من التفاح. يلا على بركه الله نبداو. غنشدو الاناء ديالنا، غنديرو فيه بعدا واحد قبيصه ديال الملح، شويه، غنشدو نقيو التفاح، غنخلي هذا الاحمر للتزيين، وغادي نقي هذا الصفر هذا، نقيو التفاح ونقطعو مرصويات، نحيدو ليه الجلفه، الجلد، ونقطعو هكا مرصويات. غادي نضيفو عليه كاس ديال السكر سنيده، ونضيفو عليه ياغورت ديالنا، جيب المعلقه، ونضيفو عليه كاس ديال الزيت، ونضيفو فاني، ونطحنو مزيان هاد العناصر كامله، سواء نطحنوها بهذا سواء نديروها في الكاس ديال الطحين. المهم انا نحيد الصوص، المهم نطحنوها مزيان مزيان كيولي كريمي. ضربناه مزيان هاك، انا كنفضل هكا، نسيت نحيد هذا، انا كنفضل هكا باش بلا ما نديرو الخلاط، وعاوتاني الخلاط كيهز لينا العجينه، ومهم كيكون بزاف ضيعات العجينه وبزاف الماء عند الغسيل. كنفضل هكا نيشان كنضربو، راه هو الكريمي كيرجع. دابا غادي نضيفو كاس ديال الطحين الاولاني ونخلطو، ونضيفو عاوتاني الكاس الثاني، اللي بغا يديرو في الكاس ويطحن يدير. المهم هذيك حريه الاختيار، غير هكا راه كنفضل كيكون احسن. فوق الكاس الثاني انا مازال ما عملتوش، نجيب الكاس الثاني،
ونضيفو معاه الخميره كما قلت لكم هذه تبقى للتسمين. نضيفو معاه خميره او 4 يعني 14 غرام. ونخلطو عاوتاني. ها هو الكيك ديالنا واجد، هذا هو القوام ديالو. دابا غادي نوجدو التفاح، نشدوه نقطعوه، غنخليو ليه القشره، هذا ديال التزيين ما غاديش نحيدو ليه القشره. غنبداو بالتفاحه الاولى، هي الاولى تنشوف واش قداتنا، عادي الا ما قداتناش غادي نقيو التفاحات الثانيه. اش خليت هاد الاحمر هذا، هاد الاحمر هذا كيكون هشيش، ما عرفتش جايبه بزاف البلاصه. المهم ونقطعوه بحال هاد الشكل، حاولوا تقطعوا شويه رقيق. صافي غنبقى هكا تنسالي كله تفاحه كما قلت لكم. غنصايب غير التفاحه الاولى، شتي السمك ديالها، يعني حاولوا تكون رقيق السمك ديالها. نديرو لها غير هاد القلب صافي، ونشوفوا واش ما فيهاش حتى ضربه ونقطع. شي تبارك الله هي تفاحه وحده. دابا غنزيد ليه شويه ديال الحامض. هنا عندي الحامض اللي واجد، ما كاينش حامضه، عصرو عصير حامضه عليه باش ما يكحلش لينا. نزيد عليه هكا على وجهه شويه الحامض، وبشويه ملي نكون كنديرو باش ما يتهرش. نشد ديك فاني ونزيد عليها شويه ديال سنيده. ونميلونجي دابا. سوا انايا بغيت نديرو هاد، بغيت نديرهم دي ميني كيك، سوا بغيتو ديروه في كيك مول كبير، يعني غتكبو كامل الخليط غتكبوه وغتزوقو بالتفاح طرونشات، ولا دي ميني كيك هكا. وديك الساعه نديرو مانديفيديال. انا بغيت نديرو مانديفيديال، بغيت ندشن المول ديال اكسيون. المهم البنات اللي شارين هاد المول اكسيون راه كيجيو فيه هادو ديال 5 سنتيمتر، ديال 6 راه كبارين عليه بزاف ما كيدخلوش، ديال 5 شريو ليه هذا ديال 5 سنتيمتر. هنا درت الاحمر، غندير الصف بالاخضر. هكا وندير الابيض. وغادي نشدو هكا شدو واحد المعلقه
نفرغوا الخليط ونحاولوا بان ما نطلعوش حتى الفوق. ملي ما بغاتش تلعب بحال هكا ديروا في مول كبير، راه كيجي شكل زوين ديالو، حتى في مول كبير كيجي شكل زوين. انا راه واقيلا مازال غادي تشات ليا العجينه وغادي نديرو في واحد المول عاوتاني واحد اخر. ونكملها كنعمر كاملين، نعمرهم ونحاول كما قلت لكم ما نعمرش بزاف باش ما يفيضوش ليا. وهنا بديت في التزيين. انا راه التفاح بديت كنعاود عاوتاني نزيد نرققو وكنشدو كنغرسو واقف، يعني كنغرسو واقف باش يجينا على شكل وريضه. وراه كما بغيتو تزين يعني كيبقى اختياري، غير هكا شكل وريضه كيجي زوين. كدرتهم هكا وهاد الثلاثه هادو نديرهم غير في بيبيط الشوكولا. واحد ولدي عزيز عليه هكا غير الشوكولا ما نديرش بزاف. اللي بقات درتها هكا في ديمول، غنزوقها بحال هكا. كنشد المورسو ديال التفيفيحه ديال التفاحه ونحطها هكا داير. حتى في المول الكبير تقدروا ديروه بنفس الطريقه. هادي تهرسات غنديرها هكا. المهم هكا كلهم نفس الطريقه، ونشد الوسط ديالها ونعمرو باللوز ايفيل. اللوز بغيتو تكملوها كلها تفاح كملوها كلها تفاح. اخرى ما بقاش ليا ليها نديرها ها صافي. غنقطع مورسو ديال التفاح نديرو ليها، ما نخليهاش قرعه مسكينه. نعطيها للدراري ياكلوها. ثانيه نعمرو ليها. ونشدو هاد السكر فاني مع السكر سنيده اللي درنا هنا، ونرشو هكا باش يتعسل لينا داك التفاح ديالنا. انا في هاد الاثناء راه دايره الفران كيسخن. كيجي معسل كيجي زوين اللون ديالو. وحتى في هادو
واش واضحه لكم الصوره. يجي داك التفاح معسل. صافي ندخلو على الفران اللي ديجا سخناه. وها هما لي ميني كيك ديال التفاح. شكي كيجي منظرهم رائع، حتى مذاقهم اروع. دوك ديال الشوكولا وها هما هادو. كيجي معسل داك التفاح فيهم، كيجيو زوينين. المهم نتمنى تجربوهم، نتمنى يعجبوكم، ولا عجبوكم ما تنساوش لي لايك. صافي هذه هي الطابله ديال الفطور، الميني كيك، العصير اللي صايبت، الشوربه ديال البارح، صافي البيض، التمر، البريوات اللي كنت بارطاجيت معكم، الخبز اللي شاط ليا. المهم مائده بسيطه، مي هاد لي ميني كيك جربوهم كيجيو غزالين. نتمنى يعجبوكم. يلا ما تنساوش الا عجبكم ما تنساوش تدعموني بلي لايك، واللي ما تابوناش سي المومون باش يتابونا. ونقول لكم بسلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. باي باي.